مروه كراي، directrice في Oriflame Tunisie. وشنو كنت في الدنيا؟ كنت قريت ingéniorat، كملت master، une maman نتاع ثلاثة صغيرات. عرفت Oriflame مرة كنت في ال période اللي انا فيها بطاله، حليت Publinet، نهار من نهارات ندور في les pages و les groupes، نلقى ال publication تاع مدام سماح اللي نشكرها برشا اللي قدمت لي الفرصة هذه. donc ريتها مهبطه extrait bancaire فيه virement Oriflame Tunisie وحتى numéro تليفونها. هزيت التليفون بالوقت: عسلامة مدام، كيفاش الحكايه؟ 3 ملايين تصبوا لك من virement Oriflame. voilà، هذه كيفاش عرفت Oriflame. لا، اول ما دخلت ريت 3 ملايين، حابة نعرف الشهرية هذيا كيفاش 3 ملايين وانا قاعدة في الدار والمراة باينة في دارها à l'aise مرتاحه، حتى تصورها مرتاحين، donc حاجة مرتاحة ماهيش. donc دخلت على l'opportunité، ما دخلتش باش ن consommer كاهو. bien sûr، vu que انا طفله واحده، ما عنديش اختي، ما عنديش بنت عمي، ما عنديش بنت خالي، انا طفله كهو، معناها عيلتي كلها ولاد، حتى كان باش يوصيوني على parfum، c'est tout. معناها لقيت برشا صعوبات في الاول، mais ما حبسني حتى حد. كيما وصلت هي كيما انا، c'est possible اني نجم نوصل. اللي عاونتني bien sûr sponsor نتاعي مدام سماح، وعاونتني Oriflame Academy ب les formations، عاوني l'équipe de vente، عاوني بالحق. معناها فرحانة برشا اللي انا تلقيت الدعم اللازم. كنت نمشي نحضر les formations من سوسة لتونس، انا enceinte، ما يقلقني حتى شيء، يعطيني juste المعلومه، voilà. شنو زادت لي sur le plan personnel؟ بالحق لقيت الخدمة اللي انا نحلم بها، اللي انا في داري بحذا صغاري. اهم حاجة بالنسبة لي اني ما نبعدش عليهم. وزاد sur le plan financier، ما شاء الله، وليت une femme indépendante، عندي فلوسي وحدي، اللي هي حاجة تفرح برشا برشا بالحق. oui، bien sûr عندي message، اهم message اللي اي امراة اللي capable واي راجل زاده، راهي l'opportunité هذه ماهيش حكر على امراة ولا راجل، non، الناس الكل ينجموا يدخلوا. عندك حلم في حياتك، راهو c'est possible على الاخر انك تحققوا. Oriflame شركة تحقيق الاحلام. كما انا كانت صعيبة على الاخر، كنت نرى في برشا احلام عندي بعيده، ما وقفني حتى شيء، خاطر نشوف فيها concrètement بالحق قادرة انها تحقق لي الاحلام نتاعي، ومشيت jusqu'au bout. وننصح اي وحده باش تدخل، وامراة ولا راجل، سواء تخدم سواء في الدار، معناها حاجة شعور رائع و opportunité رائعة بالحق.